Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va voir c'est quoi les fonctions linéaires et dans la deuxième vidéo, on va voir c'est quoi les fonctions affines. Donc الدوال الخطية والدوال التآلفية. Voilà, الدوال الخطية هما les fonctions affines, les fonctions linéaires ou les fonctions affines هما الدوال التآلفية. Voilà. Donc commençons par une définition. Donc c'est quoi une fonction linéaire? Donc la définition, c'est on appelle par exemple fonction linéaire toute fonction f dont l'expression peut s'écrire sous la forme f de x est égal à ax. Donc يعني كل دالة خطية يعني نعبر عنها بهذا التعبير يعني f de x يساوي ax. Donc هذا هو التعبير ديال الدالة الخطية. où a est une constante. Voilà يعني مع أن أو بحيث أن A هو عدد ثابت يعني واحد لا كونستانت يسمى المعامل الموجي. غنشوفوا هذا الشيء. Ce nombre A est alors appelé le coefficient de linéarité de la fonction linéaire f. Donc قلنا بأن هذا A هو المعامل الموجه أو فوالا المعامل سي لو كويفيسيون المعامل الموجه معامل الدالة الخطية أو معامل الدالة الخطية مهم. Donc voilà. Donc ce qui est très important, غادي نشوفوه. Donc propriété soit f une fonction linéaire de coefficient a. Donc دائما a هو المعامل الموجه. Le coefficient d'une fonction linéaire est l'image de 1 par cette fonction. Soit a est égal ou bien on écrit a est égal à f de 1. Alors هنا دائما ملي تيكون عندنا a est égal à f de 1, a est égal à f de e, a est égal à f de 3, a est égal à f de 4. Alors a c'est l'image ديال هذا الشيء اللي في l'intérieur. A est l'image de 1. Par exemple, si on a a est égal à f de 2, alors a est l'image de 2. Si on a a est égal à f de 3, alors a est l'image de 3. Donc دائما a هي l'image ديال هذا الشيء اللي لداخل. C'est-à-dire a l'image ديال هذا اللي لداخل يعني تيكون x. ما عليناش. Donc démonstration évidence en calculant l'image de a. Donc pour tout nombre x non nul, a est égal à f de x sur x. Donc هذه هي la proportionnalité تتسمى النسبية. Donc كنشدو f de x كنقسموها على x كنلقاو النسبة ديال هاد لا فونكسيون هذه اللي هو المعامل الموجه. وأكرر المعامل الموجه ou bien le coefficient de linéarité de la fonction linéaire f. Voilà. Donc, on va voir maintenant dans C une représentation graphique d'une fonction linéaire. Voilà. On considère un repère du plan. Si une fonction est linéaire, alors sa représentation graphique est une droite qui passe par l'origine. Alors, c'est quoi ça? Alors ça, on va voir géométriquement. Donc, c'est ça. Donc, f de x est une fonction linéaire. Alors, la droite, il va passer par l'origine. غادي يمر من O. كل دالة خطية يعني مستقيمها يمر من أصل المعلم. هذه قاعدة. كل دالة خطية تمر من أصل المعلم. كل دالة خطية تمر من أصل المعلم. صافي؟ Voilà. Donc, غادي نشوفوا l'exemple. قلنا si une fonction est linéaire, alors sa représentation graphique est une droite qui passe par l'origine. Voilà. Réciproquement, donc عكسيا, si la représentation graphique d'une fonction est une droite qui passe par l'origine du repère, alors cette fonction est linéaire. Donc يعني عكسيا أو لا نقولوا vice versa يعني والعكس صحيح. Donc العكس صحيح ديال هاد الجملة هذه الأولى. Donc إلا كان عندنا واحد لا دغوات qui passe par l'origine O يعني عندنا واحد المستقيم يمر من أصل المعلم. هذا المستقيم يعني أنه عبارة عن دالة خطية. صافي؟ لأن الدالة الخطية تمر من أصل المعلم. يعني إذا قالوا لنا F دالة خطية هذا يعني أن الدالة الخطية تمر من أصل المعلم. وإذا لقينا في التمرين مثلا راسمين لنا واحد لا droite qui passe par l'origine O, alors la droite, alors cette droite-là est une fonction linéaire. Voilà. Donc j'espère que tout est clair, est très clair. Donc maintenant, غادي نشوفوا
étude d'une fonction linéaire. Donc, regardez comment étudier une fonction linéaire. Donc, premier cas, on connaît l'expression. Donc, soit la fonction f définie pour tout nombre x, par exemple. Donc, f de x est égal à 2 sur 3x. Donc, c'est une fonction linéaire. Voilà. Donc, 2 sur 3 est le coefficient de linéarité de la fonction linéaire. Voilà. Ou bien la pente, ou bien une constante. Voilà. Voilà, une constante de la fonction. Ou bien on peut dire 2 sur 3 est la proportionnalité de la fonction linéaire f. Voilà. Donc, étude de f. F de x est égal à 2 sur 3x. On reconnaît une expression de la forme f de x est égal à ax. Voilà, donc a est égal à 2 sur 3. Donc, f est linéaire. Voilà. Donc, on a de la fonction. Et puisque 2 sur 3 est égal à a, voilà. Et on sait que l'expression de la fonction linéaire s'écrit comme suit, c'est-à-dire f de x est égal à ax. Alors, a est égal à 2 sur 3, donc f est linéaire. يعني في التمرين تيقول لك مثلا montrer que f de x est égal à 2 sur 3x est une fonction linéaire. Donc, شنو نقولوا في l'exercice? On va faire, par exemple, une petite démonstration. Donc, on va dire que on sait que la fonction linéaire s'écrit comme suit, c'est-à-dire f de x est égal à ax, et on compare les deux fonctions, c'est-à-dire f de x est égal à ax et f de x est égal à 2 sur 3x. Et on dit que a est égal à 2 sur 3, alors f est une fonction linéaire. Donc, par conséquent, sa représentation graphique est une droite qui passe par l'origine. Par ailleurs, f de 3 est égal à 2, donc on dit que 2 est l'image de 3. 2 est l'image de 3, et toujours. Donc 2 est l'image de 3. Donc la droite passe par le point de coordonnées 3, 2. Donc, et aussi, la droite passe par O, 0, 0. Donc, la droite كيمر من او هذا المستقيم كيمر من او 0 0 وكيمر من النقطه اللي هي هذه. دونك عندنا الاوفسول ديالها هو 3 والارتوب ديالها هو 2. ها هي دابا دائما يعني الا بغينا نرسموا داله خطيه كيكونوا عندنا كيعطيونا في التمرين هاد الداله هذه اي اون برون دو بوين باغ اكزومبل كناخذوا جوج ديال لي بوين. دونك البوين الاولى كنعطيوها هي 0 كتعطينا 0. الا عوضنا هنايا 0 اف دو 0 تحسبوا لي اف دو 0 غنعوضوا هنايا 0. دونك 0 مضروب في 2 على 3 هو 0. سيتادير هاد لا فونكسيون راه دائما هادشي علاش كتمر دائما من اصل المعلم او. مزيان. دونك ها عندنا 0 0 يعني عرفنا المستقيم غيمر من هنا. ناخذوا نقطه ثانيه ناخذوا باغ اكزومبل 3. الا خدينا 3 غادي تمشي هاد 3 مع 3 وتبقى لنا 2. دونك حتى هي ناخذوها يعني غتولي عندنا 0 2. 0 2 حتى هي نقطه ها هو صافي. اذا عندنا بزاف ديال لي بوسيبيليتي اننا ناخذوا هاد لي بوين هادو. دونك عندنا قلنا في الاول 0 نقدروا ناخذوا 3. الا خدينا في الاوفسول 3 كيف ما خداو هما هاد 3 غتمشي مع 3. دونك غادي نحاول نشرح لكم هادشي اللي كنقول دابا نشرحوا لكم بالزربه. المهم فوالا. Donc attendez-moi s'il vous plaît. Donc voilà. Donc عندنا f de x est égal باش نكبر الخط اوكي. داكشي je vais mettre هذا en. Voilà, donc on a f de x est égal à 2 sur 3x. Donc on va calculer par exemple f de 3. Donc f de 3 c'est quoi? C'est 2 sur 3 multiplié par donc 3. On remplace x par 3. Donc simplification par 3 et il ne reste que 2. C'est-à-dire f de 3 est égal à 2. Alors 2 est l'image. Alors 2 est l'image. Et l'image. Voilà. Et l'image de
Donc E2 et le masse de 3. Voilà. Alors, la représentation graphique. Donc, comment représenter cette fonction-là? Donc, on va dessiner un repère orthonormé direct. Voilà. Donc, OIG. OIG. Voilà, J ou I. Voilà, O. Alors, on a l'axe des abscisses 3 et l'axe des coordonnées 2. Donc, je vais tracer le point comme ça. Donc, il y a le point d'IALI. Et je sais que la fonction linéaire passe par l'origine O. Alors, la droite, il va passer comme ça. Voilà. C'est ça. F de x est égal à 2 sur 3 x. Voilà. En revanche, donc voilà la courbe. Elle est bien dessinée. Donc on va continuer la deuxième cas. Donc on connaît un nombre et son image. Soit la fonction g définie. Donc هنا g, نقدروا نديروا f, نقدروا نديروا g, نقدروا نديروا h. هادو ce sont des fonctions. تقدر تكون linéaire, تقدر تكون affine. Donc حنا في هذه الحالة هذه بدينا بلا fonction linéaire. Voilà, donc soit la fonction g définie par sa représentation graphique. Donc كيفاش جانا هاد g بحال هكا يعني جا على اليسار. دونك غادي نشوفوا كيفاش غادي نجبدوه نورمالمون. دابا عندنا لانفيرس. دابا عطاونا ان روبير وهذاك الروبير مرسومه فيه واحد لا فونكسيون اللي هي لينيير. باش عرفناها لينيير حيت تمر من اصل المعلم. في الاول في ليكزومبل الاول عطاونا حنا الداله. دونك قال لك سوا لا فونكسيون عطاوها لينا وقال لك اسيدي غادي نديرو الدراسه ديالها يعني ليتود دو فونكسيون اف. مزيان. من بعد اسيدي شنو درنا؟ حاولنا نعرفوا ان المعامل الموجه هو هذا الكويفيسيون دو لا لينييريزاسيون. دونك اف اي لينيير par conséquent sa représentation graphique etc. حسبنا لي دو بوين. عندنا 0 وعندنا هذا البوين ديال 3 2 رسمناها وعرفنا نرسموا المبيان. مزيان. دابا الحالة الثانية غنعطيو المبيان وفيه الدالة et après on va trouver l'expression de G. هي هادي. donc on va voir comment trouver هاد l'expression. وعلاش هذا كيمر من هنا؟ لأنها نيجاتيف وحنا نشوفوا هاد الشيء. donc étude de G. La représentation graphique de G est une droite qui passe par l'origine. هادي باينة. donc G est une fonction linéaire et son expression et de la forme g de x est égal à kx ou la ax. هاد k قلنا واحد le coefficient de linéarité. donc باينه a ولا x ولا k a ولا k ولا b ولا c ولا d ولا m تيتسمى غير نومبر. تيتسمى واحد لا كونستانت يعني ماشي بالضروره راه نقدروا نبدلوه ولكن تكونوا فاهمين وصافي. alors قلنا من جهه اخرى d'autre part la droite passe par le point de coordonnées 5 moins 2. Par conséquent, G de 5 est égal à moins 2. كيفاش درنا لهادي؟ غنمشيو لهنا غنشوفوا حنا غنجبدوا شي نقطة. غنجيو لهنا غنحددوا نقطة تكون واضحة. غنديروا الإسقاط من هنايا. شوفوا تبعوا معايا لا سوري مزيان وغتشوفوا. هانتوما شوفوا لا سوري. هانتوما غنبدا نهبط غنهبط تيتلاقى. ها هو. عاوتاني غادي نمشي هكا. غنهبط وغادي نمشي بحال هكا. ها هما. هذه هي النقطة. عندي الأوفسول 5 والأورتو ناقص 2. صافي. إذا هنا نقطة لقيتها. ممكن ناخذ نقطة أخرى واضحة. فين هي النقطة الواضحة؟ دونك خصني نزيد نطول. هذه هي اللي غتكون واضحة. هي 7 إلا لاحظتوا معايا حيت هنايا ما هنا جاتنا في النقطة نيشان ولكن هنا ما جاتش في النقطة نيشان. دونك غتجينا قل من ناقص 2. دونك غتجينا ناقص 1.7 ولا 8. إلا جينا نديروها من الأحسن ناخذو هذه. علاش خداو هذه؟ حيت واضحة. ممكن أننا ناخذو هاد النقطة هذه اللي واضحة عاوتاني. لاحظوا معايا أنا فين كنزعزع. دونك هنايا عندي هنا 2 وعندي هنايا موان 5 سيتادير الأوفسول هو موان 5 و2 هو الأورتوب يعني لي كوردوني راه عندنا 2 وفي لابسيس عندنا موان 5. دونك حتى هذه ممكن نجبدو بها. دونك حنا خدينا بوان وعقلوا معايا كناخذو
كناخدو بوان من الغوبير. دونك شحال كنا لقينا غادي نرجعو دابا نورمالمون غادي نرجعو وغنشوفوها. فوالا نحطو هذاكم صح هنا. دونك قلنا هما خداو هادي مزيان، راه ناخدو حنا نقطة أخرى باش نصايبو حتى حنا داكشي ونشوفو واش صحيح. دونك عندنا ناقص 5 وعندنا ناقص 2، يعني النقطة هي ناقص 5 ناقص 2. شوف باقي تيسجل ولا مازال؟ صافي راه باقي تيسجل. فوالا دونك عندنا ناقص 5 و 2، عندنا ناقص 5 و 2. هذه هي البوان اللي غناخدو حنايا، نتأكدو باش ما نديروش شي ايرور. دونك ناقص 5 2. فوالا دونك من هاد البوان خصنا نحاولو ما أمكن أننا نلقاو لا فونكسيون. مي برومييرمون نشوفو لا ميثود اللي دارو هما باش تفهمو ومن بعد نعاودو. دونك عندنا اون غولاسيون ملي لقينا البوان، سيتادير هاد 5 راه هو اكس وهاد موان 2 سي جي دو اكس. دونك هنا غادي نشرح لكم غير واحد اللعيبه. دونك فحال هادي كنقدروا نكتبوها كوم سا، نقدروا نكتبوا موان 5 ونجيو لهنا ونديروا اف او لا. دونك اف او لا جي. دابا في هاد الحاله عندنا الجي، غنديروا الجي ديال موان 5. دونك اون جينيرال اون اكري اكس وكان هنا كنكتبوا اف دو اكس. هذيك اف دو اكس قلت لكم راه هي ايغريك. دونك اون جينيرال لا فونكسيون، دونك هذه اون جينيرال كنديروها صافي. المهم دابا غادي نرجعوا هادشي. دونك عندنا جبدنا النقطة 5 موان 2، سيتادير جي دو 5 ايت ايكال ا موان 2. فوالا الوغ شنو غنديرو حنا دابا؟ من هادي غنحاولو نجبدو لا فونكسيون جي، غير بشويه علينا تنفهمو. دونك من هادي غنحاولو نجبدو لا فونكسيون جي. شنو غنديرو؟ غنطبقو لا ديفينيسيون اللي عندنا، غنشدو كا اللي هو البروبورسيوناليتي، غادي نديرو جي دو اكس مقسومه على اكس وغنبداو نعوضو. ها هي جي دو اكس على اكس، يعني هي جي دو 5 على ناقص 2. جي دو 5 على ناقص 2 شحال تعطينا؟ غادي نعوضوها. غنجيو لهنايا غادي نديرو اسيدي عندنا جي دو اكس على اكس هي هادي. ها هي درنا كا طبقنا هاد العلاقه. ها هي اور اولا كار راه بحال لان بوغ تو نومبر اكس نون نول استعملنا هاد لا ديفينيسيون هادي. حنا نمشيو ليها لا ديفينيسيون اللي استعملنا راه داكشي ساهل، ملي ندخلو عاوتاني التمارين غتفهمو مزيان. دونك استعملنا هادي. فوالا دونك جينا لهنا طبقنا هاد القاعده. فوالا عندنا جي دو 5 هي هادي، هي حطيناها وقسمنا على 5. هي جي دو اكس على اكس. شحال هي جي دو 5؟ هي موان 2. هي موان 2 مقسومه على 5. اذا موان 2 سور 5. موان 2 سور 5 هو داك كا، وحنا عرفنا بان داله خطيه. دونك هاد كا راه هو موان 2 سور 5 وهو عوضنا حنا لقينا الداله، يعني ساهله. هذا راه هو الدرس، راه ما كاينش شي حاجه. دونك غادي ندخلوا لي زيكزيرسيس حيت ما فيهش شي حاجه هاد الدرس هذا. اذا هنا غادي نشوفوا هاد ليكزيرسيس دابليكاسيون باش نفهموا الدرس. الوغ هنا عندنا جوج الحالات. الحاله الاولى غنعطيوكم داله وغادي نتوما غادي ترسموها. الحاله الثانيه غادي دونك لا قدر الله اكبر. الحاله الثانيه غادي نعطيوكم المعلم، يعني واحد الغوبير وفيه لا فونكسيون مرسومه، وانتوما غادي تجبدوا ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون. فوالا يلا نجاوبوا على سميتو. شي واحد كيصوني بلاش نحبس بلاتي. اذا على بركه الله نبداو. دونك اول حاجه غادي نحسبوا الصوره، غادي نحسبوا الصوره اللي بغينا. هذا واحد السؤال غيطرحوه لي زيليف. دونك هنا بامكاننا اننا نحسبوا الصوره اللي بغينا. غنحسبوا الصوره اللي بغينا. بغينا نحسبوا اف دو 0، بغينا نحسبوا اف دو 1، نحسبوا اف دو 2، اللي بغينا نحسبوها. غير نحسبوا شي صوره اللي تكون ملائمه. فحال مثلا غنجيو غنحسبوا الصوره ديال مثلا 3، نحسبوا 3 راه تجينا كبيره. الا حسبنا من الاحسن نحسبوا ديال 1 باش تجينا صغيره. دونك غنديروا اف ديال 1 كتساوي 2 في 1. دونك كنعوض غير اكس. اذا اف ديال 1 كتساوي 2 في 1 هي 2. ها اذا دابا حنا حسبنا اف ديال 1 هي 2. يعني فاش غادي نجي غنتخاصي
الغوبير ديالي. غادي نقسم هاد السبورة على جوج. فوالا. دونك غادي نجي لهنايا غادي ندير نصغر. دونك غادي نجي دابا وغادي نرسم المعلم فحال هكا، وغادي ناخد ديك النقطة اللي هي 1 2. دونك كيف ما شفنا في الدرس ديال المعلم في المستوى، هاد النقطة فيها اوفسور وفيها اورتوب، يعني فيها اكس وفيها ايكغيك. اذا غنجي لهنا غندير 1 ديالي، وغنجي لهنايا بطبيعة الحال داكشي خصو يكون مقسم مزيان. دونك هنا 1 وهنايا 2، هنايا 2. انا دابا غير كنديباني دابا هنايا حيت ما عنديش داكشي مقاد. دونك ها النقطة 1 2 غادي نحاول نرسمها. دونك هذه هي النقطة 1 2 مزيان. الوغ دابا غنجي غادي ندير المنحنى ديالي كومسا، حيت المنحنى قلنا ديال الدالة الخطية يمر من أصل المعلم. ما غنبقاش نضيع الوقت، صافي غناخد غير نقطة، والزيرو راه دائما خصو يمر من هنايا، لأن الدالة الخطية دائما تمر من أصل المعلم. لا فونكسيون لينيير اي توجور باس باغ لوريجين دو روبير او اي جي. مزيان. الوغ دابا غنمشيو ليكزيرسيس دابليكاسيون الثاني. دونك غنمشيو لهاد الثاني هذا. دونك دابا شنو عطاونا في ليكزيرسيس؟ عطاونا واحد الغوبير فيه واحد لا فونكسيون، سماوها كيما بغيتو نتوما، جي ولا اف ولا هي اللي بغيتو سميوها. دونك حيت دابا على حساب ليكزيرسيس حنا درنا غير اكزيرسيس دابليكاسيون، هما راه غيعطيوكم في ليكزيرسيس السميه ديال لا فونكسيون، واش جي ولا اف ولا اش ولا، المهم غيعطيوكم السميه ديال لا فونكسيون. الوغ دابا هنا شنو خصنا نديرو؟ شنو المطلوب منا؟ المطلوب منا هو تروفي l'expression de la fonction g. Donc, trouver l'expression. Trouver l'expression. L'expression de la fonction g de x. Donc, هذا هو السؤال، هو هذا. الوغ شنو غنديرو باش نلقاو؟ سي تو سامبلومون غنشوفو واحد النقطة اللي هي عندنا هنايا. فوالا هي النقطة. دونك هي 2 ها هي، يعني عندنا واحد النقطة 2. شنو معنيت هاد الشيء؟ ياك قلنا في الدرس ان هاد النقطة ممكن نكتبوها على هذا الشكل، هي 2 اف اولا جي ديال 2. دونك بما اننا عندنا الدالة سماوها جي مثلا، دونك غادي نديرو كومسا. هاد 2 اللي حطيت هنا راه هي هادي، باش ما تقلبوش، اولا من الاحسن نشونجيها من هنايا باش نديرو مثلا 1.5، ولا نديرو الا ما كانتش كامله نديرو مثلا هي 1.5. 1.5 1.5. اذا هنا الارتوب هو 1.5، حيت الاعداد فاش غيكونوا كيتشابهوا غادي كاين اللي غادي يتخربق. دونك غنديرو 1.5. 1.5 مزيان. 1.5. فوالا نمسحو هادي. دونك شفتو شحال ديال لي بروبليم كاينين، ماشي ساهل باش انك تسجل فيديو، داكشي راه ماشي بحال السبوره. فوالا. دونك ها هي. اذا هنا غتبقى هي اف ديال جي ديال 2. دونك هادي كنهز هادي، دونك كنجي من هنا لهنايا كنهز هادي. فوالا. اذا شنو عندي دابا انا؟ شنو غندير؟ غنجي غنطبق لا ديفينيسيون اللي قلنا ا تساوي هي اف اولا جي. دونك حنا شفنا في القاعده اف دو اكس، كتبوا القاعده على اكس. دابا في هذه الحاله واش غنديروا اف ولا غنديروا جي؟ غنديروا جي لان عطاونا جي. دونك في هذه الحاله غادي نديروا جي دو اكس. مزيان. دونك في هذه الحاله غادي نديروا جي لا فونكسيون جي. مزيان. ايت ايغال وغادي نعوضوا. اذا هذه القاعده، دونك غادي نجي لهنا غادي ندير ا يساوي اش. شنو هي جي دو اكس؟ جي دو اكس هي جي ديال 2، وغادي نجي وغادي نحط 2. ها شحال هي الجي ديال 2؟ راه ديجا لقيناها، ها هي الجي ديال 2. الجي ديال 2 هي هادي، ها الجي ديال 2 هي هادي. الجي ديال 2 هي 1.5. اذا غادي نجي لهنايا غادي نعوض الجي ديال 2 راه هي الصوره هي 1.5 اللي هضرنا عليها على 2.
اذا التعبير ديال الداله جي دو اكس غيكون هو ا في اكس. شكون هو ا يلا حسبناه. اذا جي دو اكس يساوي شحال هو قلنا هو 1.5 على 2. هو 1.5 على 2 مضروب في اكس. اذا حنا لقينا التعبير ديال الداله جي. وبهذا سينتهي الفيديو. الى حصه اخرى ان شاء الله اللي غنديروا فيها التمارين، باسكو فريمون راه هادشي راه تيطلب الوقت وشويه ديال التبرزيط، والجو ما تيكونش ملائم باش انك تصور فيديو. راه شي بزاف ديال الاتعاب وما غيحس بهاد لي بروبليم غير اللي جرب انه يدير فيديو. المهم حتى نتشوفوا في لا فيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوش ديروا لايك وتابوناو ان شاء الله. غادي نحاولوا نلقاو ما احسن. وإلا دعمتونا نتوما راه غنقدو نزيدو لقدام. ما دعمتوناش راه ما كاين والو. هادشي ديال لي فيديو هادشي كيبغي الوقت والتخربيق وبزاف لي سباس وشحال من حاجه. خاص الوقت، خاص لونتوراج يكون ملائم. بعض المرات الا كان التبرزيطون هادي راه ما كتقدرش دير فيديو حيت غتبقى تسمع الهضره في الفيديو. دونك راه بزاف ديال لي بروبليم ما كيعرفوهمش لي زيليف. المهم كنتمنى انكم تعذرونا. الا كان عندنا الوقت راه غادي نحاولوا اننا نساعدوكم وهادشي اللي كاين. نتمنى والله تحيد هاد الازمه ديال كورونا، لان فريمون راه ما مسلكه لا لينا حنا ولا ليكم حتى نتوما.